إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم حبايبي في قناتكم قناه اطبخ ودبر ووفر مع بناتي. النهارده يا جماعه باذن الرحمن انا جايبه لكم الفيديو ده ان شاء رب العالمين. لسه طبعا زي ما بيقولوا يعني لسه في البدايه اهوتي. انا جيت ابص لقيت طبعا انا كنت شاريه البطه دي يا جماعه اهي، اللي هي البط اللي احنا بنقول عليه، اللي هي البطه البيضه دي اللي احنا بنقول عليه الجعجاع، اللي هو بقى او ابو زور، اللي هو اسمه بط البحور. البط ده عندنا يا جماعه احنا بنقول عليه بلدي، انما الثاني ده احنا بنقول عليه سوداني ومسكوفي. فطبعا انا البطه دي انا كنت شاريها بصراحه من واحده جارتي علشان خاطر تبيض لي، واما تبيضي عندي يبقى معاها طبعا الذكر اللي هو المسكوفي وذكر بلدي، فما شاء الله هيطلع البط بتاعها يطلع زي المهجن كده يا جماعه، بيطلع ما شاء الله حجمه كبير. فالمهم انا اشتريتها فلقيتها سبحان الله يا رب بعد شويه كده لقيتها بضت، فكانت بتبيض جوه في العش عند البط. فانا قلت خلاص انا هحبسها لوحدها وانا ونصيبي. انا عارفه ان هي ما بترقدش على فكره، بس انا قلت خلاص انا هحبسها كده وانا ونصيبي باذن الرحمن، على ما ربنا يكرمنا كده ان شاء الله، ان اما تخلص البيض بتاعها واللي لقيتها بيضه كتير ولا حاجه انا هاخده اوديه فراخه ولا حاجه حد يعمله لي. فسبحانك يا رب هي بضت حوالي 5 بيضات بالظبط، وبعدها بطلت هي تقريبا طبعا لانها لسه شمر، فقامت مبطله خلاص. وبعدين سبحانك يا رب البطه بتاعت تاني بقى اللي هي السوداني هي اللي بضت. فالحمد لله رب العالمين ساعه ما بضت طبعا هي بضت طبعا في نفس القفصه اللي انا حاطه فيها البيض الثاني، فلقيته طبعا قامت بيضه عليه. فالحمد لله رب العالمين انا النهارده البطه السودانيه اللي عندي دي اللي هي السمره ديتي، انا حطيتها خلاص حبستها مع الذكر بتاعها، وانا بس بوريكم البطه البيضه دي بس عشان تبقوا عارفين البيض بتاعها. انما ديتي انا ما خلاص هي ما عادتش بتبيض، فانا هخرجها بره اهو. والوقت حاليا انا عندي البطه اللي هي بتبيض اللي هي يا جماعه اللي هي فين ده الذكر خلاص اهو، والبطه الثانيه اللي هي الابيض ديتي، انما السمره دي لسه ما بيضتش بس خلاص على وشك. فانا قلت خلاص هحبس البطتين مع الذكر لوحدهم في العشه دي يا جماعه اهي. العشه ديتي عشه صغيره يعني عشه خص كده، انا عاملاها بس للحاجات ديت اللي اي طيور عندي بتبيض او ترقد احطها هنا تبقى بعيده عن الفراخ والبط بقى. فانا باذن الرحمن يا رب شوفهم انا طبعا القفص اهي اللي محطوط فيه ال5 دول يا جماعه، ال5 اللي هم دول الاولانيين دول، ايوه الاولانيين دول بتوع البطه اللي هي البلديه دول خلاص دول بتوعي، ودهم بقى بتوع البطه اللي ان شاء رب العالمين ربنا يكرمنا كده وتبيض يا رب. فانا طبعا سايباهم الاثنين مع بعض باذن الرحمن يا رب، لان هي طبعا هي باضت على دول لما لقت النقاله او القفصه دي فيها بيض هي حطت عليهم، وانا بحبسهم هنا كل يوم علشان باذن الرحمن هي تتعود على المكان ده باذن الله. وساعه ما تخلص باذن الرحمن يا رب احط لها الاكل والميه وكله هنا في العشه دي. ساعه ما تخلص باذن الله يا رب انا هخرج طبعا الذكر واسيبها هنا وخلاص، واقفل عليها بقى طبعا من بعيد عن الطيور وعن الفراخ والحاجات ديتي. يلا يا حبيبي. فطبعا انا بعمل كده باذن الرحمن يا رب، وجيت اوريكم بقى ان شاء رب العالمين ان باذن الله يا رب ربنا يكرمنا كده اما نشوف هتبيض كم بيضه وهترقد امتى باذن الرحمن، وهنحسب مع بعض يا رب ان شاء الله، وربنا يكرمنا كده باذن الرحمن يا رب. انا على فكره البطه دي الشينيه دي او اللي هي السودانيه دي يا جماعه هي برضو لسه جديده عندي، يعني لسه ما بضتش عندي، هي من البط عندي اللي كان صغير وكبر خلاص، بس لسه ما بيضتش خلاص اول مره تبيض. فطبعا انا لسه ما جربتش البيض بتاعها او رقادها او كلام من ده، فان شاء رب العالمين ربنا يا رب ما يخسرنا كده باذن الرحمن يا رب فيها، ويعوضنا خير كده على اللي راح مننا طبعا في الهوجه يا جماعه. لان انا بقول لكم انا وكل البيوت بصراحه يعني الحمد لله رب العالمين فعلا الهوجه دي دخلت علينا الحمد لله يا رب، اثرت فينا كلنا. فيا رب كده باذن الرحمن يعوضنا ربنا خير من البطه دي ان شاء رب العالمين كده، وربنا يكرمنا وان شاء رب العالمين يطلعوا يا رب كده باذن الرحمن. واما تخلص خالص وتيجي ترقد باذن الرحمن انا هقول لكم يا جماعه وهوريكم، وان شاء رب العالمين يا رب باذن الرحمن الفيديو بتاعنا النهارده يعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش في لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.